السلام عليكم الخوت. في هاد لا فيديو جديده دونك كما قلنا لكم في لا فيديو اللي قبل من هذا غادي نديرو لا بارتي الجوجه على لي بارامتر دو ديسبيرسيون فاش كيكون عندنا لو كاركتير اي كونتينيو. داكور دونك كما قلنا لكم في ديك لا فيديو بان عندنا لي كار مويان لا فاريونس اي لي كار تيب لي فورمول تيتشابهوا. دونك هنا عندنا لو كاركتير كونتينيو يعني اش؟ يعني عندنا لو اكس سي est un intervalle دونك هادشي اللي شرحنا في الفيديوهات الاولين ديال لا ستاتيستيك اللي كنا دايرين. داكور دونك هنا عندي ان انترفال كنوطيه اكس اي موان 1 اكس اي. داكور وليفيكتيف ديالو ان اي. دونك هادي هي لا موداليتي ديالنا سي ان انترفال. دونك لي فورميل ما كيتبدلوش يبقاو هما صوف واحد لو بتي شونجمون. دونك في ليكار موين دونك اشنو عندنا او دو اكس est égal 1 sur 1 سيغما دو ان اي فوا لا فالور ابسولي دو سي اي موان اكس بار. داكور دونك عندنا فاش كنا كنحسبوا فاش كيكون عندنا لو كاركتير ديسكريشن كتكون ان اي لا فالور ابسولي دو اكس اي موان اكس بار. دونك لو شونجمون اللي كاين هو هاد سي اي بلاصه اكس اي رديناها سي اي. داكور افيك هاد سي اي هذا شنو هو؟ سي اي هو لو سونتر ديال هاد الانترفال tout simplement هو لو سونتر ديال هاد الانترفال يعني اكس اي موان 1 بلس اكس اي سور 2. دونك هادي كنشدو داك الانترفال تنحسبو لا بورن اكس اي موان 1 بلس اكس اي وتنقسمو على جوج تنلقاو لو سونتر ديال الانترفال ديالنا تنعوضو فهادوك لي فورمول. لا فاريونس عندنا في دو اكس ايكال 1 سور 1 سيغما دو ان اي سي اي موان اكس بار لو تو كاري. دونك هنا فاش كان عندنا لو كاركتير يكون اي ديسكري كانت عندنا هنا اكس اي دابا رجعات اكس بار سي اي اي ليكار تيب توجور هو لو راسين ديال في دو اكس. داكور دونك توجور حفظ وحده في هذوك لي فورمول غير سي اي تبقى تبدل هذاك لو سي اي بلاص اكس اي فاش يكون عندك لو كاركتير اي كونتينيو. داكور دونك راه شرحناهم في هاد لا فيديو اللي قبل. دونك عندنا السي اي خصك تحفظ هادي دونك هي لو سونتر ديال الانترفال اللي عندنا. دونك دابا غادي نشوفوا واحد ليكزومبل دابليكاسيون تو سامبلومون باش نشوفوا بان حتى لو كالكول فاش كيكون عندنا لو كاركتيرستيك كونتينيو راه ساهل ما كاينش شي حاجه صعيبه. دونك دابا ندوزو ليكزومبل دابليكاسيون. دونك فوالا ليكزومبل اللي نديرو لابليكاسيون ديال هاد لي فورمول اللي درنا دابا هو هذا. دونك عندنا هنايا هاد لا سيري ستاتيستيك عندها لو كاركتير ici avec des modalités ce sont des intervalles dans R. donc عندنا l'intervalle 0 5 5 8 8 12 12 etc. donc avec les effectifs. donc هنا حسبنا les effectifs cumulés. d'accord donc اول حاجه نبداو بليكار moyen. d'accord donc غادي نحسبوا l'écart moyen ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. دونك عطينا لا فورمول ديالو E de x est égal à 1 sur n. D'accord? Sigma est égal à 1 c'est P de NI fois la valeur absolue de x de CI moins x bar. D'accord? Donc هذه هي لا فورمول اللي ديجا دابا كتبناها. d'accord donc هنا عندنا 1 sur 1 sigma de NI CI moins x bar. donc راهي لي شفتو راه لا ديفيرونس ما بين في لو كا ديسكري و لو كا كونتينيو غير هاد لو سي. دونك قلنا كنقصدو بهاد لو سي اي هو لو سونتر. دونك عندي ان هو ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال قلنا تلقاوه في لا ليني التاليه ديال لي زيفيكتيف كيميو. دونك عندي هو 50. داكور ان اي عندي لي ان اي سي اي غادي نحسبهم دابا هو لو سونتر ديال لي اكس بار. داكور دونك غادي نحسب دابا سي اي هي اللي مازال خاصني باش نكالكولي او دو اكس. دونك سي اي اشنو تندير؟ قلنا سي اي تساوي x i moins 1 plus x i sur 2. d'accord x i moins 1 plus x i sur 2. donc هنا 5 plus 0 c'est 5 sur 2 غتعطيني جوج فاصلة 5. d'accord عندي 5 زائد 8 13 مقسوم على جوج هي 6.5. داكور 8 زائد 5 عندي 13 مقسوم على 6.5. عندي هنا 8 زائد 12 20 مقسوم على 2 هي 10. 12 زائد 15 هي 27 مقسوم على 2 هي 13.5. داكور دونك هنا عندي 15 زائد 20 هي 35 مقسوم على 2 هي 17.5. داكور 17.5. دونك دابا لقينا لي سونتر. دونك قلنا ان عندي
ان اي كاينين، سي اي كاينين. شنو خاصني اكس بار. اكس بار هي لا موين اريثميتيك، وراه كنا ديجا في الفيديوهات اللي فايتين شرحنا كيفاش كنحسبوا اكس بار. دونك اكس بار غادي نعطيو لا فورمول ديالها دابا، غنعاودو نذكرو بلا فورمول ديالها. دونك عندنا اكس بار égal 1 sur n sigma de ni ci, i égale à 1 jusqu'à le p, d'accord. دونك هادي هي لا فورمول باش كنحسب اكس بار. دونك ان اي فوا سي اي، ان اي كاينه سي اي كاينه، دونك غادي ندير لو برودوي ديالهم ونجمعو. دونك هنايا غادي ندير في هاد لا لين ان اي سي اي. دونك توجور فاش بغيتي تحسب بحال هادو تبقى تروغروبي داكشي عندك في لو طابلو ستاتيستيك، داكور، باش يجيك داكشي منظم وباين وما تتلفش. دونك غادي ندير لو برودوي ان اي فوا سي اي. دونك 10 في 2.5 تعطيني 25، 8 في 6.5، دونك هادو ديجا حسبتهم، داكور. دونك عندي 8 في 6.5 تعطيني 52، 12 في 10 عندي 120، 11 في 13.5 11 في 13.5 148.5، وكاينه 9 في 17.5 غادي تعطيني 157.5. دونك هادو تتحسبهم كالكولاتريس، داكور. دونك حنا لقينا دابا ان اي سي. دونك اشنو غادي ندير؟ غادي نجمع هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي ونقسم على ان توتال اللي هي 50. عندي ان ايتيغال 50، داكور. دونك غندير هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي ونقسم على 50. لو ريزولطا ديال هادي يخرج لي شحال؟ هادي يخرج لي هنا فاش غادي نجمع لا سوماسيون ديال هادو، فاش غادي نجمع هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي غتعطيني 503. هنايا غادي نقسم على ان ونضرب في لا سوماسيون. دونك هادي الا قسمتها على 50 غادي تعطيني 10.06. دونك هادي هي اكس بار، داكور. دونك هادي هي اكس بار 10.06. دونك هاديك هي لا موين اريثميتيك ديالنا، داكور. 10.06 تساوي لنا اكس بار، داكور. دونك سبقنا هاد لا فورمول هادي. دونك دابا عندنا كلشي في لا فورمول ديالنا باش نحسبو لي كار موين. دونك عندنا ان اي سي اكس بار كلشي كاين. دونك غادي نعاودو نروغروبيو هادشي في لو طابلو ديالنا ونكالكيليو لي كار موين. دونك هنا غادي نعاود نكتبها مزيان هادي. دونك قلنا 10.06 كتساوي لنا اكس بار، داكور. 10.06 كتساوي لنا اكس بار. دونك ميتنون غادي نعاودو نروغروبيو لي دوني ديالنا في هاد لو طابلو باش نكالكوليو ليكار موين. دونك فهاد لا لين هادي شنو غادي ندير لا فالور ابسولو ديال سي اي موان اكس بار، داكور. سي اي موان اكس بار اللي هو لا فالور ابسولو. دونك عندي 2.5 ناقص 10.06 غتعطيني لا فالور ابسولو ديالها بيان سور 7.56، داكور. 6.5 ناقص 10.06 غادي تعطيني 3.56، داكور. اي انسي دو سويت. غادي نعمر كاع هاد لي ليني هادو باقا. دونك هنا عندي 0.06، هنا عندي 3.44، هنا عندي 7.44، داكور. دونك هكا الكل لقيتهم كاملين، داكور. دونك عندي لا فالور ابسولو ديال سي اي موان اكس بار. دونك في لا فورمول ديال او دو اكس شنو مازال خاصنا نديرو لو برودوي ديال هذا على سي دو ان. دونك ان اي فوالا فالور ابسولو ديال سي اي موان اكس بار. غندير ان اي فوالا فالور ابسولو ديال سي اي موان اكس بار. دونك كلشي تنخشيه في لو طابلو ديالي باش غادي يكون لو كالكول ديالي تري فاسيل. دونك هنا غنضرب 10 في 7 في 56 تعطيني 75.6،
هنا تعطيني 28.48 نضرب 8 3.56 الآن نضرب 12 في 0.06 تعطيني 0.72. داكور. هنا عندي 37.84 وهنا عندي 66.96. داكور. عندي 66.96. دونك دابا هادو كاملين شنو غندير لهم؟ غندير لهم لا سوماسيون ديالهم. داكور. دونك لا سوم ديالهم هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي غادي نحطها هنايا. دونك شحال عندي؟ غتكون عندي 209 غتكون عندي 209.6. داكور. 209.6. دونك لي كارتي باش شنو هي؟ دونك هادي غادي نقسمها على 50 على ان كتساوي لي 50. داكور. دونك هادي نقسمها على ان شحال غادي تعطيني 4.192. 4.192. هادي شنو هي؟ هادي هي ليكار موين ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. داكور. دونك شفتو فاش كنروغروبي كاع لي كالكول ديالي في لو طابلو كيجي الحساب ساهل. داكور. دونك حاولوا دائما تبقاو ديروا هاد لا ميثود هادي ديما خشي لو كالكول ديالك ديرو في لو طابلو باش كيجيك الحساب منظم وما تغلطش. دونك دابا غادي ندوزو لو كالكول ديال لا فاريونس. دونك لا فورمول ديال لا فاريونس شنو هي؟ دونك عندنا في دو اكس est égal 1 sur n la sommation ديال i égale à 1 حتى p ديال ni ci moins x bar au carré. داكور. دونك بهاد لا فورمول هادي غادي نحسب لا فاريونس. دونك n عندي هو ليفيكتيف توتال، ni لي زيفيكتيف ديالي كاينين، ci لو سونتر ديال الانترفال ها هو هذا، x بار عندي. داكور. دونك غادي نبدا بهاد لابارتي غادي نحسب ci moins x بار اسوسي ا شاك موداليتي. دونك غادي نحسب سي موان اكس بار ديال هادي وديال هادي وديال هادي. داكور. في التالي عاود نهزهم او كاري. داكور. دونك غادي نحطهم حتى هما في لو طابلو هنايا. دونك اي حاجه حسبناها تنحطوها في لو طابلو ديالنا باش كيكون لو كالكول تري فاسيل، تيجينا لو كالكول ساهل. دونك في هاد لا ليني هادي غادي ندير سي اي داكور. ندير سي اي موان اكس بار او كاري. داكور. وفي هاد لا ليني هادي غادي مولتيبلي هادي فوا ان. توجور باش نمشي لا فورمول ديال لا فاريونس ديالي. داكور. دونك هنا عندي سي اي فوالا عندي سي اي ديالي اكس بار لقينا هي 10.06. دونك غادي ندير لا فالور سي اي موان اكس بار او كار. داكور. دونك في لا كولوم الاولى غادي نلقى 57.15. داكور. درت 2.5 ناقص 10.06 أس 2. داكور. عطاتني 57.15. هنا غادي نلقى 12.67. هنا غادي نلقى 0.0036. هنا غادي نلقى 11.83 وهنايا 55.35. صافي. دونك هنايا 55.33. دونك فوالا. دونك دابا لقينا سي موان اكس بار او كاري. دونك غادي نمولتيبليهم في ان اي. فوالا. غادي نضرب هادي في هادي ونحطها هنا، هادي في هادي ونحطها هنا. دونك كيما كتشوفوا هنايا الطابلو كيسهل الحساب. دونك كيبان لك شي شويه الطابلو عامر ولكن ينظم لينا لو كالكول ديالنا. داكور. دونك هنا نضرب 57.15 نضربها في 10 تعطيك 571.5. هادي في ان غادي تعطيك 101.36. هنايا عندي 0.0432. هنايا عندي 130.13. هنايا 498.15. دونك فوالا. دونك حنا ضربنا ان اي فوا سي اي موان اكس بار او كاري. دونك في لا فورمول ديال لا فاريونس شنو باقي خاصني؟ باقي خاصني نجمع هادي. داكور. ونقسم على ليفيكتيف توتال. دونك فاش غادي نجمع هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي نحطهم في لا لين ديال لا سوماسيون غادي تعطيني 1301.18. داكور. 1301.18.
دونك هذا لقيت لا سوماسيون ديال هادي زائد هادي زائد هادي زائد شنو خاص باقي لي نقسمها على ان. داكور غادي نقسمها دابا على ان ليفيكتيف توتال اللي هو 50. دونك هادي مقسومه على ان غادي تعطيني 26.02. هادي شنو هي دابا؟ هادي هي لا فاريونس، هي لا فاريونس ديال هاد لا سيري ستاتيستيك. داكور دونك هنايا لقينا او دو اكس، هنا لقينا دابا لا فاريونس، لا فاريونس. داكور دونك اشنو باقي خاص؟ باقي ليكار تيب اللي قلنا هو لا راسين ديال في دو اكس. اشنو تيساوي لنا لا راسين ديال 26.02 اللي هي 5.1. داكور دونك هكا كيما كتشوفوا هاد ليكزومبل حنا درنا فاش كان عندنا لو كاركتير ايسي اي كونتينيو. دونك درنا كالكولينا لي بارامتر دو ديسبيرسيون. داكور كيما كتشوفوا دونك لا ميثود توجور خصنا نبقاو نديرو هاد لا ميثود هادي. دونك هاد لا ميثود ديال هاد الطابلو هذا لحقاش كتسهلنا شويه الحساب، دونك ما كنبقاوش مخربقين. داكور اما كيفاش كدير لو كا بوحدها وتتبقى تكالكولي بلا طابلو دونك كيجيك شي شويه الحساب ماشي غلط ولكن كيكون شي شويه مديرونجي الحساب. داكور دونك هنا كيما كتشوفوا كاع الحوايج عندنا باينين في لي لين ديالهم. داكور دونك هكا كنكونوا سالينا هاد لابارتي هادي ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.